السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لا séance غنشوفو des exercices corrigés concernant le chapitre des agrégats de la comptabilité nationale. Alors, on a cet exercice. عندنا هاد le tableau كيتحدث على l'évolution du PIB au Maroc par secteur d'activité en millions de dirhams. Donc عندنا les secteurs d'activité, le secteur primaire يعني القطاع ديال الصيد البحري والفلاحة. عندنا le secteur secondaire القطاع الصناعي، وعندنا l'activité tertiaire يعني القطاع ديال الخدمات. هادو ce sont les valeurs ajoutées ديال هاد القطاعات هاد. وعندنا la somme ديال valeur ajoutée au prix de base، وعندنا les impôts nets de subvention، وعندنا le produit intérieur brut يعني ال PIB أو الناتج الداخلي الخام. وعندنا المجموعة ديال السنوات من 2008 حتى 2010، والفارياسيون ما بين 2009 و 2010، وعندنا البورسونتاج ديال هاد الفارياسيون في 2010. Première question قال لي compléter le tableau ci-dessus. alors باش نعمروا هاد لو طابلو غنبداو بالفارياسيون ما بين 2009 و 2010. نو هنا عطاونا الفارياسيون بلا بورسونتاج بلا حتى شي حاجه. دونك شنو غادي ندير؟ غنقص المونطون ديال 2010 نقص منه لو مونطون ديال 2009. دونك القاعده غناخدو 105805 ونقصوا منها 107050 غتعطينا موان 1245. بالنسبه للفارياسيون اون بورسونتاج راه غناخدو هاد الفارياسيون اللي حسبناها ما بين 2009 و 2010 يعني ناقص 1245 ونقسموها على المبلغ ديال 2009 اللي هو 107050. دونك غتعطينا واحد البورسونتاج. دونك غنشدو 105805 موان 107050 على 107050 فوا 100 غتعطينا موان 1,16%. La même chose غنحسبوا الفالور اجوتي ديال لاكتيفيتي سيكوندير وديال لاكتيفيتي تيرسيير. دونك غادي نلقاو 17333 وغنلقاو بالنسبه للاكتيفيتي تيرسيير 18748. بالنسبه للبورسونتاج ديال الفارياسيون غتخرج لنا 9.28%، وبالنسبه للاكتيفيتي تيرسيير غتخرج لنا 5.21%. بالنسبه للفالور اجوتي او بري دو باز غنجمع لي فالور اجوتي ديال لي سيكتور بثلاثه بريمير سيكوندير و تيرسيير. بالنسبه لهنا بالنسبه ل 2008 مثلا لقينا 619632. راه جمعنا لي زاكتيفيتي بثلاثه ديال لي سيكتور بثلاثه الفالور اجوتي ديال لي سيكتور بثلاثه. باش نحسبوا الفارياسيون دابا ديال ما بين 2009 و 2010 غناخذوا 600 يعني المونطون ديال 2010 ونخدموا بالمونطون ديال 2010 و 2009. 687993 ناقص 655157 غيعطينا واحد المونطون ديال 34836. بغيناها اون بورسونتاج غنقسموا هاد 34836 على نقسموها على 653157 ديال 2009 ونضربوها في 100 غيعطينا 5.33%. بالنسبه لي زامبونيت دو سوبفونسيون بغينا نحسبوا الفارياسيون ديالهم غناخذوا 76309 ناقص 79292 غيعطينا ناقص 2983. الا بغيناها اون بورسونتاج غنقسموا ناقص 2983 على 79292 غتعطينا ناقص 3.76%. بالنسبه للكالكول ديال البرودوي انتيريور بروت راه القاعده ديالو كناخذوا لا سوم ديال فالور اجوتي او بري دو باز وكنزيدوا عليها لي زامبونيت دو سوبفونسيون. بالنسبه ل 2009 غناخذوا 653157 ونزيدوا عليها 79292 غتعطينا 732449. بالنسبه ل 2010 غنجمعوا 687993 مع 76309 غيعطينا واحد المبلغ ديال 764302. بالنسبه للفارياسيون غنقص البي بي ديال 2010 من بي بي ديال 2009 ونقسموا على يعني غادي غير
عندي غير المونطون دونك غنقص 764302 ناقص 732449 غيعطيني 31853. الا بغيتها اون بورسونتاج غنقسم هاد 31853 على 732449 غتعطينا نضربوها في 100 غتعطينا 4.34%. دونك تغير لو بي بي ما بين 2009 و 2010 ب 4.34 يعني كاين اوغمونطاسيون ديال البي بي ب 4.34%. لا ليكتور ديال لي شيفر قال لي كالكولي لي شيفر سولينيي. لو شيفر سولينيي عندنا هنايا هو ديال البي بي ديال 2008 دونك 688843. الا بغينا نقراو هذا لو شيفر هذا غنقولوا بان او ماروك لا ريشيز كريي بار لي اجون ايكونوميك ريزيدون سيليف ا 688843 مليار درهم او مليون دو درهم. دونك البي بي راه هو لا ريشيز كريي باغ لي اجون ايكونوميك خصهم يكونوا ريزيدون لان البي بي كيخدم بهذاك لو برينسيپ ديال لا تيريتورياليتي. كنشوفوا لي زونتربريز اللي كاينين في المغرب سواء كانوا وطنيه سواء اجنبيه ولكن المهم هو يكونوا في لو تيريتوار ماروكان. دونك بغينا نديروا الديفينيسيون ديال البي بي. لو برودوي انتيريور بروت بي بي ميزور كيقيس ديال لا ريشيز كريي باغ ان بيي بوندون اون اني باغ تو لي اجون ايكونوميك خاصهم يكونوا ريزيدون سور لو تيريتوار ايكونوميك دو بيي سواء كانوا ناسيونال ولا ايترونجي. شوفوا دوزيام اكزرسيس نعطاونا لي زاغريغا دو لا كونطابيليتي ناسيونال او ماروك او مليون دو درهم. هنايا غنحسبوا on va calculer les montants manquants dans le tableau. Donc 2012 غيخصنا لو بي بي والبي بي عندي الفالور اجوتي اغريكول ونون اغريكول وعندي لامبو سور لي برودوي نت دو سوبفونسيون. دونك شنو غادي ندير انايا القاعده ديالي غناخذ لا سوم ديال الفالور اجوتي اغريكول زائد الفالور اجوتي اور اغريكولتور ونزيد عليها لي زامبو سور لي برودوي نت دو سوبفونسيون. دونك 100 دونك 102572 زائد 665830 زائد 59767 غتعطينا واحد لاصوم ديال 828169 مليون ديال الدرهم. الا بغينا دابا لامبو سور لي برودوي نت دي سوبفونسيون غناخذوا البي بي ديال 2011 ونقسم منه الفالور اجوتي اغريكول و نون اغريكول. دونك الا درنا التطبيق ديال هذه العلاقه هذه غتعطينا واحد المبلغ ديال 60188 مليون ديال الدرهم. ندوزو ليكزارسيس الثالث. هنا عطانا واحد لو طابلو اللي فيه لي زاغريغا دو لا كونطابيليتي ناسيونال او مليون دو درهم وعطاونا دي فالور اللي خصنا نحسبوهم ولا دي فاريابل اللي خصنا نحسبوا لي فالور ديالهم. نبداو ب يعني هنا عطاونا بالنسبه ليكزارسيس قال لك ليغ لي دوني سولينيي. بالنسبه لي دوني سولينيي عندنا 827497 هذا سي البرودوي انتيريور بروت ديال 2012. دونك الا بغينا نقراو هاد لو شيفر هذا غنقولوا او ماروك لا ريشيز كري ايكونوميك كريي بار لي اجون résidents s'élève à 827 millions de dirhams en 2012. ولا بغينا نقراو هذاك لو شيفر ديال 49162 اللي كيشكل ديال ريفوني اي ترانسفير نت اكستيريور غنقولوا بان en 2013 le Maroc a réalisé un excédent de 49162 millions de dirhams en matière de revenus et transferts reçus par rapport à ceux versés à l'extérieur. بالنسبه للكالكول دي دوني مونكونت لي دوني مونكونت اللي عندي تمايا غنبداو ب 2011 غتخصني لا ديبونس دو كونسوماسيون فينال. دونك الكونسوماسيون فينال هي الريفوني موال ايبارن يعني الار ان بي دي موال ايبارن ناسيونال بروت. الى حسبنا غنلقاو واحد المونطون ديال 619270 مليون ديال الدرهم. دونك هادو عباره عن قواعد اللي خصك تضبطهم نتايا باش تحسب لي زاغريغا. دونك بالنسبه للمونطون اللي خصني ثاني غتخصني الار ان بي دي. دونك الار ان بي دي هو البي بي زائد الريفوني اي ترانسفير نت اكستيريور. نشدو البي بي ونزيدو عليه ترانسفير ريفوني اي ترانسفير نت اكستيريور. هذه هي القاعده ديالو. دونك غنلقاو واحد المونطون ديال 865990 مليون ديال الدرهم. بالنسبه لا دوني الاخرى اللي مونكونت اللي هي لي بار الادخار هو المدخول كنحيدوا منه الكونسوماسيون.
دونك المدخول يعني او الدخل يعني الريفوني نت الار ان بي دي le revenu national brut est disponible moins DCF يعني dépenses de consommation finale غيعطيني واحد المبلغ ديال 211,217 مليون ديال الدرهم. بالنسبه للدوني الاخرى ديال 2013 اللي هي البي اي بي غنشدو الريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل ونقسم منه الريفوني اي ترانسفير نت اكستيريور غتعطينا واحد لو مونطون ديال 872,791 millions de dirhams. Donc voilà pour cette séance. On a effectué des exercices concernant les agrégats de la comptabilité nationale. كنتمنى ان هاد لا فيديو تكون بينيفيك بور فو. من بعد ما تشوفوا لا فيديو غتلقاو يعني لو كور في هاد لو لين اللي غنخلي لكم في الديسكريبسيون باش تيليشارجيو لي زيكزارسيس او لا يعني هاد التمارين هادو غتلقاوهم في لو سيت ديالي prof يوسف 2020.blogspot.com. دونك غتيليشارجيو لو كور من او لا سيري ديكزارسيس من لو سيت. كنتمنى ان هاد لا فيديو تكون يعني راقت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش بارطاجيو لو ماكسيموم بوسيبل افيك فوز امي باش يستافد اكبر عدد من التلاميذ. وكنضرب لكم موعد الحلقه المقبله غنشوف هذه زيكزارسيس يعني اخرين بالنسبه لزاغريغا دو لا كونطابيلتي ناسيونال. ديسي لا كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.